هاي طبخة لبنية من قديم، كانت أمي تشتغلها وكانت ستي علمتها لأمي وأمي علمتنا إياها. طبخة مفضلة لبنية حنطة، نطبخها بلبن، لبن غنم، بنحط لها نتفة لحمة خروف، بتحتاج لراس توم، بندق الحنطة بجرن، قبل كان جرن قديم حديث يعني إنه بجرون. ندق الحنطة ونجيبها نسلقها، ننسفها، ننظفها، نجيب نسلقها. قبل ما كانت تكلف الحنطة مثلا، يعني بدي أقول لك من الأرض، مثلا أنت عندك أرض تجيب لي تنكة حنطة زكاة، امسك أنا روح دقة ظبطها حطها موني. كنا مثلا قبل نصفي لبن نحطه بالكيس، نصفيه نعبيه بخنانه، مثل الايام يكون عندي خنينه لبن امسك اطبخها. بعد ما نسلق بنحمس نتفتل اللحمه، بنكت فوق منها اللبن، بنديرها اللبن وبنكون مصفينها من المي، بنكتها فوق اللبن واللحمه بنطبخها. دق لها راسه، نحط لها راس الثوم وبصير طبخه يعني عالميه. القديمين كلياتهم بيرغبوا لها، بيفرحوا لها الطبخه، بيحبوها، شغله كبيره. ملحت اللحمه على رمضان